والله bien، الحمد لله يا ربي. عندها مده ما صبش النو. والله bien، انتيك سكيكدا، سكيكدا، زارزا، جيجل، سطيف، الميلا، بزاف بلايص، قسنطينه، الله يبارك. حنا نعيطوا لها بربوشه، نتوما بربوشه، نتوما تعيطوا لها كسكسي بالك. جاري ثاني بالك نتوما تعيطوا له رشه. كاين ماكولاش، كاين بزاف، كاين حوايج، الله يبارك. كاين بلايص بزاف شابين، كاين في سكيكدا، كاين في سطيف، كاين في قسنطينه، كاين partout بلايص، surtout في الشرقه كاين بلايص الله يبارك. وفي الصيف تتبدل ثاني، مش كيما في الشتاء. في الصيف حوايج bien على الشتاء. هذا البرنامج برعاية شركة بروتيليس لمواد التجميل. بروتيليس، الجمال للكل. دزاير تيوب، أول قناة إلكترونية في الجزائر.